فوائد العلاج بالحجامة كثيرة ومتعددة، نذكر لكم بعضا منها: تحسين أداء أعضاء الجسم، تحسين صحة الجهاز المناعي، تنشيط الدورة الدموية في الجسم، علاج الصداع والصداع النصفي، التخفيف من السعال وضيق التنفس، زيادة نسبة التركيز وتحسين صحة الذاكرة، تهدئة الأعصاب وتخفيف آلام الرقبة والكتف، تنظيم إفراز الغدد وموازنة الهرمونات في الجسم. ماذا يحدث للجسم بعد الحجامة؟ يشعر المريض بعد الحجامة بالراحة والاسترخاء في جميع أنحاء الجسم، وذلك بسبب زيادة تدفق الدم والأكسجين إلى أماكن الحجامة، كما أن الجسم يتخلص من السموم المتراكمة داخله. وبعد الحجامة عادة ما يشعر المريض بتحسن في الجهاز الهضمي، لأن الدم المتدفق لمنطقة البطن يعز الانقباض التي تعالج عسر الهضم والإمساك. من أبرز فوائد الحجامة للرجال هي: إزالة السموم من الجسم، وخاصة المدخنين، إبراز الكتلة العضلية للرجال، تعزيز صحة الجهاز الهضمي، تعزيز صحة الجهاز المناعي، الوقاية من سرطان البروستاتا. ما هي فوائد الحجامة للنساء؟ علاج الروماتيزم عند النساء، معالجة تنميل اليدين والقدمين، علاج آلام الرقبة والكتف، علاج آلام المفاصل، التخلص من الخمول والكسل، التخلص من اضطرابات النوم، معالجة ارتفاع ضغط الدم، علاج النقرس وعرق النسا، طرد السموم من الجسم، تحفيز وتنشيط الغدد النخامية. ورد في السنة الحث على التداوي. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: علامة اقتباس: إن أفضل ما تداويتم به الحجامة، أو هو من أمثل دوائكم علامة اقتباس.